بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد الأمين صلى الله عليه وسلم. أعزائي المشاهدين، مشاهدي قناة مزرعة جودة فرج لسلالات الماعز والأغنام، مرحبا بكم في فيديو جديد نتحدث فيه عن أهم أمراض الأزولة وكيفية علاجها. إن الأزولة تعتبر كنز في مجال تغذية الحيوان، وذلك بسرعة نموها ومحتواها العالي من البروتين، إلا أنني أحب أن أوجه كافة المربين الذين يفكرون في تغذية حيواناتهم على الأزولة أن يزرعوها بأنفسهم ولا يشتروها جاهزة، وذلك لأن طن الأزولة يتراوح ثمنه من 1500 إلى 2000 جنيه في السوق، وهذا يعتبر غالي جدا ولا يحقق أي ربحية عند التغذية عليه بهذا الثمن. ليه؟ لأن طن الأزولة لما ما بيجفف بيوصل لعشر، يعني طن يديني 100 كيلو جرام، فيبقى هنا العلف فيبقى أرخص منه وهتبقى خسارة باهظة جدا. فلذلك يجب أن يقوم المزارع بإنتاجها في مزرعته. ومن ناحية أخرى، عند شراء الأزولة لزراعتها يجب أن نشتريها من مصدر موثوق فيه، وتكون خالية من الأمراض والحشرات والآفات المختلفة، وأن نبدأ بزراعة أحواض صغيرة. أول ما نبتدي بزراعة أحواض صغيرة، ثم نتوسع في إنتاج الأزولة إلى أن نصل إلى الإنتاج الذي يكفي تغذية المزرعة من حيوانات وطيور. وأن ميزة التوسع التدريجي يؤهل صاحب المزرعة أن يكون على دراية بكافة مشاكل التي تواجهه في نمو الأزولة، إلا أنها تحتاج خبرة. ففي فصل الصيف أثناء درجة الحرارة العالية نوصي بتظليل الأزولة أو تقليل درجة حرارة البيئة المزروعة فيها. طبعا في المساحات الكبيرة بتبقى يستحيل، طبعا في بعض الناس إمكانياتها ما تسمحش إن هو يظللها عادي. المهم إن احنا نبرد ممكن نبرد البيئة باستخدام رذاذ من الماء لتقليل درجة الحرارة، أو ممكن نقلل درجة حرارة المية ذات نفسها، وذلك بزيادة منسوبها. ونقوم بتقليب الأحواض لتقليل نمو الطحالب وزيادة نسبة الأكسجين وتبريد الماء. كما يمكن استخدام أو وضع 3 قطع من سمك القراميط أو سمك الباسي لكل متر مربع، وذلك لتقليب الأحواض. ويراعى أن طبعا هنا السمك قيمة مضافة، بس ما نزودش 3 حتت، لأن لو كترنا هياكلوا الحوض الأزولة والعمليات طبعا اللي احنا بنزرع الأزولة لحيوانات المزرعة السمك هيلتهم. لكن لما نكون عاوزين نربي سمك بيبقى له نظام تاني. ويراعى أن تكون الأزولة في فصل الصيف كثيفة في الأحواض، حيث نجمع ثلث الحوض ونترك الثلثين. ليه بقى؟ بنسيبها عشان تحمي نفسها، تعمل طبقة كبيرة هتحمي الطبقات اللي تحت من حرارة الشمس المرتفعة. تمام؟ أما في فصل الشتاء نقلل نسبة الماء نقللها شوية في الأحواض، توصل لحوالي 5 سنتي، وممكن بنضيف 2 جرام سوبر فوسفات لكل متر مربع
لتدفئتها، ولا نقوم بجمع الأزولة جمعا جائرا لكي تدفئ نفسها. برضو هنا زي ما عملنا في صف بنحميها، اللي زي ما بيقولوا اللي بيحمي من الشرد بيحمي من البرد، فاحنا بنخليها سميكة برضو عشان تدفي ايه نفسها. يعني ما نجمعهاش جمع جائر. ممكن ناخد برضو تلت الحوض ونسيب الباقي ونوزع بقية الأزولة في الأحواض. كما أنه في الليالي الباردة يفضل تغطية الأحواض بمشمع لحمايتها من الصقيع. وفي حالة إصابة الأحواض بالطحالب أو الريم الأخضر، في ساعات بيبقى ريم أخضر كده بيظهر على سطح الأحواض، والريم ده بينمو على جذور الأزولة، بعمل كده عامل زي ايه، بيعمل طبقة مريمة كده مجلمطة كده اهوت عليها، وبيعيق تنفسها وبيموتها. بنعمل ايه؟ بنرش الأحواض بالرادوميل. الرادوميل ده مبيد للطحالب. بنحطه بمعدل 3 ل 5 جرام على لتر المية لكل متر مربع. وعند إصابة الأحواض بالحشرات هنرشها بإيه؟ باللمبادة. اللمبادة دي مبيد حشري، هنرشها بمعدل 1 سنتي لكل لتر مية. طبعا اللمبادة هنا بنستخدمها بتركيز 5%. بناخد 1 سنتي لكل لتر مية ونرشه على المتر المربع. ويكرر الرش 3 مرات في الأسبوع. ولا تستخدم الأزولة، احنا رشينا الأزولة اهوت، ما نستخدمهاش في التغذية إلا بعد 5 أيام. وعند ظهور الطحالب الخيطية، مشكلة الطحالب الخيطية بتبقى عاملة زي الخيوط كده اللي هما بيستخدموها في صيد السمك، والتي تظهر نتيجة النيتروجين العالي في الأحواض، نقوم بوضع 2 جرام لكل متر مربع من كبريتات النحاس، بندوبها في المية وتوضع في الأحواض، ولا ما نرشهاش على الأزول. وللوقاية من العفن الأخضر الناتج من إضافة الأسمدة العضوية، لما بنضيف أسمدة عضوية غير متحللة اللي بيحصل إن بيطلع عفن أخضر. العفن ده ممكن نتغلب عليه إزاي؟ بنستخدم مطهر فطري حوالي 5 جرام من الكبريت الميكروم، الكبريت الميكروني، زائد 5 جرام سلفات نحاس، ده لكل كيلو من زبل الحمام. والمنقوع هنا بنخليه لمدة 48 ساعة، ننقع الزبل مع المكونات ديت لمدة 45 ساعة. طبعا دي بتطهر المية، الطهر ده محلول مغذي بنستخدمه، ونقوم نستخدم الرشح اللي طالع منه ونحطه في الأحواض لتغذيته. ده بكده نضمن ان مفيش ريم ولا فيه طحالب هتطلع في الأحواض. ونراعي ان احنا لما نيجي نملى الأحواض ما نملاهاش من الترع والمصارف اللي فيها الريم الأخضر، لأنه صعب قوي مكافحته. وختاما، لكم مني كل الشكر والتقدير على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيكم جودة فرج.